السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. معكم زهره، عاودت وليت لكم اليوم فيديو جديد. نقول لكم صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ان شاء الله تكونوا بخير يا رب العالمين، يجوز عليكم في الصحة ولهنا مع الاحباب يا رب العالمين. طولت عليكم، ما باليش راني ضاربه. l'essentiel نطلع عليكم بهذا الفيديو القصير، نقول لكم كيفاش راني. bien sûr انا والله ما نقدر نصور لكم، لبالي بلي توحشتوني، ما نعرف، الله اعلم. هذه هي، نطلع لكم لبالكم بلي مع الخدمة والدار وهاكو ظروف الحياه، واحد ولا يعجز des fois يصور. c'est pour ça نغيبو شويه، لكن ما نغيبوش، نغيبو نعاودو نولو بحول الله تعالى ما دامنا احياء. اول حاجة نقول لكم تقبل الله منا ومنكم، ان شاء الله ربي يلطف علينا ويرحمنا، الصحة والهنا، هذاك هو الصح. راني نشارك معكم بعض هكذا العفايس اللي نديرو فيهم في المنزل. Bon، كما يقولوا، اهم حاجه شوفوا شهر رمضان ما هو تاع ماكله، ما تاع هديه، ما تاع هديه، لكن obligé نطيبوا شوية شويه، وهذه هي تكون الصحة ولهنا فقط. وان شاء الله ربي يقدرنا نصوموه كما يحب ربي، pas plus. هذه هي، parce que شهر رمضان لا علاقة له بالاكل، الايمان، وان شاء الله ربي يقدرنا نصوموه يعني كما يحب ربي، هذيك هي الفايدة. المهم طيب الماكلة فيها الجزائريين حنايا معروفين بالماكله. انا شوفوا راني بين اطباق خفيفه، نسي ما نكثرش، ندير شوية شويه. Les quiches، à chaque fois نحب حاجة خفيفة خفيفة بزاف. المراقي ما نسيبورتيهمش كامل في شهر رمضان، surtout العشاء في الليل هكا سهره، ولا نحب ندير هادو les quiches. هادو ما راني ندير فيهم les lives. البنات بزاف اللي راهم سياهم بعثوا لي، شفتهم، يعطيهم الصحه، même راهم هنا معانا على اليوتيوب. هنايا الملوي، انايا شوفوا كي نقول لكم الملوي راهي حاكمتني في رمضان. الملوي presque راني كل يوم نديرها العشيه، بين الرخسيس والملوي، هادو هما الحاجات اللي نحب راني نديرهم بزاف، نحبهم. اليوم ما تفكرت الاخت قاتلي بربي شكرا، دارت الملوي، بعثت لي، دارت لي كبده مشرمله اللي درناها live والملوي، تحية dédicace ليها. من بعد نقولها بلي خليت لك dédicace بلي راح تشوف هاد la vidéo. l'essentiel المهم، الملوي هدايا طريقه تاع زمان تاع امهاتنا، يجي بزاف هايل وخفيف. هنا هاي ليك راهي، شوفوا شحال تجي خفيفة لداخل. درت على الطريقة تاع زمان، كاين الطريقة العصرية هذيك اللي تجي presque فايتي. انا نحب ندير هذه الاولى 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 تاع امهاتنا. تحية لامي، ان شاء الله ربي يشفيها يا رب العالمين. هنا camembert، camembert في رمضان grave انا نموت عليه، لازم يكون دائما بالعسل والجوز. هذا بالكم هو الطبق المفضل مع القهوة عندي في رمضان. زوج اطباق هذو لازم يكونوا حاضرين، لازم لازم. هذه هي، شاف زهرة شريرة. هذه هي كلها نحبو هكا. انا ديما قبل الفطور ب 10 minutes، 10 دقائق، شوفوا ندخل نخرج هكا نحبو، وما يقعد منه نكملو في السهرة. هذه هي، هذا هو الطبق الشهير تاع شاف زهرة. فكامل فاقولي في ال live، كامل فاقولي بلي كومون والله غير يشوفوه ما كاش كيما كنا ندير live يقول لي زهرة وين كومون؟ هاولي كومون. هذه هي، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم يلقاكم بخير يا رب العالمين. نقول لكم بلي توحشتكم بزاف. Merci beaucoup كاملين اللي حضروا معايا، اللي راهم يخلوا كلام شباب، شكرا جزيلا، ربي يحفظكم، ان شاء الله تصوموا بالصحة ولهنا. هذه هي اهم حاجه، la vidéo تاع اليوم يلقاكم بخير، هذا هو الاهم. انا ما طليتش عليكم بوصفه، طليت عليكم هكا روتين تاع زهره، عفايس تاع زهره واش راهي دير. بزاف اللي بعثوا لي قالوا لي ما كنتش حاطه يوتيوب، هاني حطيت. هذه السهرة تاع زهره. زهره دائما نقلجها روحها من الاخر، كامل يعرفوني بلي ندلل عمري. هاي ليك اسمها jus nature، نحب jus nature، ما نشرب لا غوازيز لا هديه لا هديه. نحب ندير هدايا في السهرة. عندك les tartes ولا قلب اللوز يكونوا دايما، يعني مش دايما بصح نحبهم، les tartes نحبهم يكونوا حاضرين. عندك قهوة café noir لازم. بالنسبة انا من داك نشهى بيتزا، بيتزا تاني ندير ميني بيتزا. هادو ما نحب نديرهم presque السهرة 10 11 تاع الليل نحب ناكلهم. هذه هي، parce que ما ناكلش مراقي في السهرة. راني نشارك معكم كامل زهره واش يدير. الوقت تاعي ما راهوش كامل، كاين بين الخدمة والدار، وان شاء الله نغتنم الفرصة هنا نقول لكم عندنا مريضه، ان شاء الله ربي يشفي كامل المرضى تاعنا يا رب العالمين، اللهم شافيهم وعافيهم يا رب، يخفف عليهم كامل ان شاء الله، يا ربي يخفف عليهم الالم تاعهم، شفاء عاجل يا رب العالمين. هذا هو واش نطلبوا، ربي يشفيهم يا رب العالمين. ما تنساوش بالدعاء لمرضاكم. هذو من الاطباق تاعنا اللي نداك نديرهم. في الاخير زهره واش تقول لكم؟ نقول لكم نحبكم بزاف، merci beaucoup على الحضور ديالكم، على الكلام الطيب. تلاقاو في ساعة الخير لحب ربي، تهلاو لي بزاف في روحكم. نقول لكم la vidéo ما باش وقتها حيلحقكم، نقول لكم صحة فطوركم، صحة سحوركم، تلاقاو في ساعة الخير. شكرا شكرا جزيلا على كل كلمة راح تخلوها ولا les j'aime ديروهم. هذه هي بالنسبة لي يتابعوني live، نقول لكم انتظروني parce que رانا نديرو يوميا في المنزل. تهلاو لي بزاف في روحكم، الى اللقاء، نتلاقاو في ساعة الخير لحب ربي.